الشتاء باش تصب. مرحبا بكم في التركينة، واليوم باش نحكيو على groupe مش قلب ال game في تونس، صنع ال game في تونس. نحكيو على المرحبا باند، groupe متاع روك في les années 70. Let's discover Tunisian artist part 4 كان مانيش غلط. جماعة هذوما كانوا يلعبوا كل ليلة في اوتيل المرحبا ريسورت في سوسة جوكوك، ولاو اسمهم المرحبا باند. تعرفوا بالقدا، وفي 1978 يخرجوا اول disque ليهم. شوفك التصويره، face A فما غنية، في ال face B فما غنية، واليوم باش نسمعكم الغنية اللي في ال face A اسمها غريب شريد. Just wait. تأليف وتلحين توفيق سالم، كان مانيش غلط في الاسم، توفيق سالم exactly AKA فوكا. الفيديو الجاي باش نحكيو على groupe مهم برشا اسمه les Dalton، والفيديو اللي بعدها كان احيانا ربي كارتاغو. Follow التركينه، enjoy، peace. منين تسكر هذه؟